حفظ الأطفال لا بد منه. قوله رحمه الله في ترك أمراض القلب. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. أمراض القلوب كثيرة كالحسد والحقد وسوء الظن والرياء والعجب والكبر. كان رحمه الله يقول: ما أعظم أن يتخلى وأن يترك المسلم أمراض القلب، الحقد والحسد والكبر وبغض المسلمين بغير حق. ويقول: كن ذا خلق حسن، ومن الخلق الحسن أن تصبر على أذى الغير وأن تكف أذاك عن الغير. ومن الخلق الحسن أن تبر أمك وأهلك وذوي القربى بالكلمة الطيبة وصلة الرحم وما رزقك الله تعالى من مال. وكم يدخل السرور إلى قلوب أولئك الذين يعلقون عليك الأمل بأن تمد لهم يد الخير. وقال رحمه الله تبارك وتعالى: من يريد للمسلمين أن يتحولوا إلى وثنيين لن نسكت لهم. من يريد للمسلمين أن يتحولوا إلى عقيدة ابن تيمية ومحمد بن عبد الوهاب وابن باز، عقيدة اليهود أحبابهم، لن نسكت لهم ولو على جثثنا والله العظيم. فإن السلف الصالح ومنهم مصباح التوحيد الإمام علي رضي الله عنه قال: من زعم أن إلهنا محدود، أي له حجم وكمية، فقد جهل الخالق المعبود، أي ما عرف الله. من اعتقد في الله أنه جسم. رحمك الله يا شيخ نزار حلبي، وجمعنا بك في الفردوس الأعلى، آمين.